السلام عليكم. الآن بدي أشرح example emergency room اللي البيشنتس فيه كانوا بوصلوا بناء على exponential distribution with 0.3 hours. كان عندنا 5 categories من البيشنت. open wounds patient اللي هم category 1 كان نسبتهم 6%. closed injuries 8%. multiple trauma 18%. visceral complaint 32%. chronic complaints 36%. كاتيجوري 1 كان مباشرة يروح على البيلد عن حالة سيفير، ما يروح على الريجستريشن، بينما الباقي بيروح على الريجستريشن بعدين بيروح على البيلد. الريجستريشن تايم في 1 نيرس تشتغل، عندنا following uniform distribution 0.1 hours. عندنا بالإمرجنسي روم كامل في 3 beds، فكنا 1 registration تشتغل هون. في عندي 2 doctors. simulate time 30 day period. التريتمنت تايم اللي هو لما يروح المريض على البيد، كل كاتيجوري له تايم مختلف following all of them following triangular distribution. ف خلينا نروح نعمل موديلينج. عندنا one source patients بيدخلوا عليه patients. في عندي one server registration وفي سيرفر ثاني بيكون بيد. سيرفر ثاني اللي هو beds نحطه هون beds. وفي عندي وان سينك بغادروا الناس منها لما يخلصوا العلاج. لأن حسب الباثs ما فهمنا إنه في عندي بعض المرضى الطبيعية، يعني النورمال نروح المريض من السورس على الريجستريشن ومن الريجستريشن على البيت بعدين بغادر بعد ما ينتهي العلاج. إذا كان حالته سفير جو كاتيجوري 1 بيجي على البيت مباشرة بدون ريجستريشن بعدين بغادر. الآن حتى نصنف هذول الفايف كاتيجوريز لازم نضيف ستيت فاريبل للبيشنت. فنروح على الموديل انتيتي، أضيف ستيت فاريبل نوعه انتجر وأسميه patient type مثلا. خلي الانيشال ستيت فاليو 0 له. نرجع الموديل. التايم interval time للبيشنتس عبارة عن exponential 0.3 hours. نغير اليونت اللي هون إلى hour. الآن بدي أضيف state assignments حتى يتحكموا في نوع البيشنت اللي وصل. أول إشي نوع المريض، فالموديل entity patient type بيجي على discrete distribution random discrete. مريض الفئة الأولى توصلوا 6%، 0.06. الفئة الثانية 8%، فعندي التوتال تصير 0.14. الفئة الثالثة 18%، فبصير لي 0.32. بعدين الرابعة 32 بتصير لي 64، والخامسة يكملوا للواحد. الرو الثاني اللي بدي اياه اللي هو اللي يتحكم بالبيكتشر اللي هو نوع المريض، كسميه يفهم شو يعني نوع. فعندي موديل انتيتي موديل انتيتي بيكتشر اللي هو ديفولت ستيت فاريبل للبيشنت او لاي اشي بالسيميو. فهو عبارة عن موديل انتيتي patient type model entity patient type -1. اوكي، خلصنا من السورس completely. registration في عندي one nurse تشتغل والتايم تبعه following uniform distribution 0.1 hours. فعندي هون بدنا نغيره إلى البروسيسنج تايم إلى random uniform 0.1 hours. الآن في عندي بعض المرضى بروحوا اللي هم التقليديين، الحالة الثانية إلى 5 بروحوا من السورس إلى الريجستريشن إلى البيت، بينما الحالة الخطيرة بتروح على البيت مباشرة. فلازم أعمل تنظيم عن طريق الترانسفير نود هون تنظم باي النوع حسب نوع المريض إلى
الباث الصح. فعندي الاوتلينك رول من ترانسفير نود اللي هو بنحوله من شورتست باث الى بايلينك ويت. المريض اللي بروح على البيت اللي هو الحالة الأولى السفير، فبدأ أحطه الويت هو موديل انتيتي patient model entity patient type equals to 1 only بيجي من هذا الباث. واللي بروح على الباث الثاني اللي هم النورمال اللي هو الحالة الثانية الكاتيجوري 2 و3 و4 و5 فلا تساوي 1 منهم. الآن خلصنا من الريجستريشن والسورس كومبليتلي. ضل عندي البيدز كاباسيتي في عندنا 3 أسرة. الآن البروسيسنج تايم لكل مريض مختلف عن الثاني، على كل كاتيجوري مختلفة، فلازم أضيف تيبل أدخل فيه كل أنواع البروسيسنج تايم. فبنروح على الداتا تيبلز، بعدين بدي أخلي اسم التيبل بدي أخليه تيبل 1. بدي أضيف 1 column نوع expression وأكتب فيه random triangular. المريض الأول كان التايم تبعه 0.8 1.2 1.6 0.8 1.2 1.6. اوكي الثاني خلينا نعمل كوبي بيست للتايم أسرع. المريض الثاني كان 0.795 1.1 المريض الثالث كان أو الكاتيجوري الثالث كان 0.4675 رقم 4 0.245 and 6. والكاتيجوري 5 0.1.35 0.45 0.35 0.45 فنتأكد منهم. اوكي الآن بدي بس أتحكم هون عندي اليونتس لازم تكون تايم hours زي ما هي given كانت هون تايم hours unit. بدي أسميه هذا treatment time عشان نتذكر شو بدنا إياه لأنه محتاج. اوكي الآن رجعت على سيرتي. البروسيسنج تايم بده يكون مسحوب من التيبل. اوكي فبدي اجي على البروسيسنج تايم بالنسبة للسيرفر نسميه من التيبل 1 شو اسم الكولوم تريتمنت تايم. اوكي الآن ما بدنا نعمل راندوم رو زي ما عملنا زمان، حكيت لكم ليش بالكلاس. اوكي اوكي الآن حتى ننظم النوع الكاتيجوري من المرض اللي بيدخل المريض اللي يدخل حسب الكاتيجوري تبعه لازم يتعالج حسب الكاتيجوري، وليس يعني مثلا واحد اوبن 1 بوديه ماشي وديناه لهون، بس انه ياخذ تريتمنت تبع كرونيك مثلا اللي هو التايم لازم نتحكم انه الاوبن 1 ياخذ تايم تبع اوبن 1. شو بدي اعمل؟ بروح على السورس، بنروح تحت على الاد اون بروسيس تريجرز على الاشي اللي اكزيتد من السورس بضيف بروسيس. هون بدي اعمل set row طبعا مش رح تلاقوه بالديفولت فبختار ال all steps. بنرجع على الحرف الاس تحت set row. شو الرو؟ بنحتاج الى table name اللي هو اللي عندنا table 1 اللي عملناه، والرو نمبر شو بتوقع يكون. اوكي موديل انتيتي اكيد بتكون، بدي اعمل اشارة على الموديل انتيتي ونوعه patient. طيب شو الفكرة هون؟ حكينا بالكلاس انه انا بتحكم انه بدي اربط بين الموديل انتيتي. احنا حكينا الرو هذا موديل انتيتي 1 2 3 4 5 ربطنا نوع الانتيتي اللي بده يدخل قبل ما يطلع من السورس على الاكزيتد يعني وهو خارج
يعني نعرف انه اللي اشارته واحد بياخذ تايم من هون. اوكي عم كيف بياخذ تايم بناء على اشاره وبناء على التايم اللي هو اوريدي احنا بروسيسنج تايم بينهم ملوش علاقه. بس هون المشكله يعني. اوكي الان صار تمام السيرفر كل شيء تمام. ضل عندي اضيف تو دكتورز. الدكتور عباره عن ريسورس بهذا الموديل. بدي اضيف شكل دكتور معين من هون. نختار مثلا دومين تايب ميديكال هوبفلي انه نلاقيه. اوكي يكون قريب. اوكي فعندنا هون دكتورز اكثر من اشي. اوكي خلينا نسمي هذا الريسورس دكتور. لان كم دكتور عندي موجود؟ عندنا موجود 2 دكتورز. تلاقيني شكل بس في لهم 2. الان نروح على البيدز. لما يوصل مريض بدي اخلي دكتور يروح يعالجه. بروح على السكندري ريسورسز. هاي طبعا الطريقة الأولى. راح أعمل فيديو كمان شوي نغير في الطريقة هاي. الطريقة الأولى إنك كيف تعمل سيز وريليز للدكتور. فأول شي بروح على السكندري ريسورسز بعد ما اختار البيت. other resource releases before processing مش on. انت حكينا ليش before processing تعمل سيز لدكتور. اوكي فالاشي اللي بدك تعمله سيز دكتور اللي هو نوع ريسورس دكتور. يعني ممكن تلاقيهم كمان. اوكي الآن بعد ما أخلص المعالجة بنروح على ال other resource releases. في عندي after processing بضيف one row وكمان ال object name اللي أنا بدي أعمل له release هو الدكتور. المفروض الآن الموديل صار كبني تحتيه جاهز باستثناء ال running time. ممكن نعمل running time مثلا 13,000 بدي أعمله 13/4 مثلا. فعندي هون running time 1 month زي ما كان مطلوب منا. نعمل run. هاي خلص الرن. اوكي يعطيكم العافية.